بزاف ديال الاخوان كيتواصلوا معايا في الخاص في الواتساب بخصوص الدراسة عن بعد، كيسولوني الله يجازيك بالخير استاذ واش هاد الدراسة عن بعد واش غادي نستافدوا 100%؟ ايها اخي الكريم غادي تستافدوا الاخوان 100%. يعني هاد الدراسة عن بعد بحال الحضوري، يعني بالنهار كيوصلكم الدرس يعني في ال groupe ديالكم في الواتساب، بالليل كن partager معكم داك الدرس، يعني كن partager معكم l'écran ديال الحاسوب وكتقراو عندي بطبيعة الحال يعني مباشرة. بالنهار كيوصلكم الدرس، مثلا بالنهار غادي توصلكم ال schéma، انت نقل ديك ال schéma كما راها في الدفتر ديالك، وبالليل كن partager معكم يعني l'écran ديال الحاسوب، كتشوفوا الوجه ديالي والوجوه ديال الاخوان، وكذلك يعني كن partager معكم l'écran ديال الحاسوب وكتقراو عندي ذاك الدرس مباشرة. هاد السيمانة الاخوان غادي نبدا مع جوج groupات جداد، غادي يقراو عندي بزاف ديال الدروس ديال الكهرباء الصناعية وبزاف ديال الدروس ديال الكهرباء المنازل. اللي ما تسمى الاخوان بغى ينضم لهاد ال groupات يتواصل معايا، الرقم ديال الواتساب كاين في الصفحة ديالي. المدة ديال الدورة التكوينيه الاخوان يعني هاد العرض راه مازال مستمر هاد الشهر. المدة ديال الدورة التكوينيه غادي تقراو عندي 4 شهور كاملة، ويوميا الدراسة فقط ب 500 درهم، فقط ب 500 درهم. الدراسة الاخوان عن بعد غادي تقرا عندي غير من الدار ديالك، يعني من الحاسوب ديالك او لا من الهاتف ديالك، يعني بلا ما تنقل وتخسر فلوسك في transport، يعني غادي تقرا عندي غير من الدار ديالك، من الحاسوب ديالك او لا من الهاتف ديالك. 4 شهور كاملة ويوميا الدراسة فقط ب 500 درهم. بغيت تقرا يعني من الهاتف ديالك télécharger التطبيق ديال زوم في الهاتف ديالك، بغيت تقرا من الحاسوب ديالك télécharger التطبيق ديال زوم في الحاسوب ديالك، وانا كن partager معكم يعني l'écran ديال الحاسوب وكن partager معكم الدرس وكتقراو عندي مباشرة، يعني غادي تقرا عندي مباشرة من الهاتف ديالك او لا من الحاسوب ديالك. مثلا اليوم كن partager معكم l'écran ديال الحاسوب وكتقراو عندي ديك ال schéma، غدا ليه كنعملوا la pratique يعني مباشرة لديك ال schéma اللي قريتو، يعني غادي تقراو عندي la théorie زائد la pratique عن بعد مباشرة في التطبيق ديال زوم. هاد المدة ديال 4 شهور الاخوان غادي تقراو فيها بزاف ديال الدروس ديال الكهرباء الصناعية وبزاف ديال الدروس ديال الكهرباء المنازل، عصفورين بحجر واحد. يوميا الدراسة في هاد 4 شهور يعني يوميا فقط ب 500 درهم، فقط ب 500 درهم. وما تنساوش الاخوان راكم غادي تقراو عند احسن استاذ. انا كنقري la pratique 100%، يعني انا غادي نقريك la pratique 100% ديال الكهرباء الصناعية والكهرباء المنزلية، يعني من عندي منين تسالي هذه المدة وهذه الدورة غادي تمشي مباشرة تخدم كيما الاخوان اللي قراو عندي، يعني مباشرة. الا كنتي électricien عادي باغي تتعلم الكهرباء الصناعية غادي تمشي مباشرة les armoires، تعمر les armoires وتركب les pompes و les moteurs triphasés وغير ذلك، يعني جميع الدروس ديال الكهرباء الصناعية غادي تاخذهم من عندي وغادي توجه مباشرة للخدمة ديالك. كذلك انت مبتدئ باغي تتعلم الكهرباء البناء زائد كهرباء المنازل تواصل معايا، الرقم ديال الواتساب الاخوان كاين في الصفحة ديالي. هاد السيمانة الاخوان راني غادي نبدا مع جوج groupات جداد، اللي مهتم بغى ينضم لهاد ال groupات يتواصل معايا، الرقم ديال الواتساب كاين في الصفحة ديالي. كتب OK في الواتساب، اي واحد يكتب OK في الواتساب وغادي نجاوبكم كاملين. انت électricien عندك ديبلوم او لا ما عندكش، عندك رغبة باغي تتعلم الكهرباء الصناعية زائد كهرباء المنازل تواصل معايا. كذلك اذا انت مبتدئ يعني ما عمرك قريت على الكهرباء، لا كهرباء المنازل لا كهرباء الصناعية، مرحبا بكم الاخوان كاملين. الرقم ديال الواتساب كاين في الصفحة ديالي. اخوان هذا هو la vidéo ديالنا، ما تنساوش تبارطاجيو هاد la vidéo باش هاد la vidéo يوصل الناس اخرين باش حتى هما يستافدوا. كثرونا في les likes و les commentaires. كان معكم مغلي الكتريكال وشكرا لكم.